بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم. اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم. اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم. اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم. اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم. اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم. اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم. اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة.
بسم الله الرحمن الرحيم يا نور صلي على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم يا نور صلي على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم يا نور صلي على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم اللهم نفر بها سري وسريرتي وبصري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة.